ليه الصرصار مش بيموت؟ حتة كائن صغير، ليه ما نقدرش نخلص منهم بسرعة وهو كله على بعضه قد كده؟ That is not small. That is average. كتاب الموتى عند الفراعنة في تعويذة بتقول: ابتعد عني أيها الصرصار القذر يا صعلوك. يا صعلوك يا ابن الصعلوك. وبعد أكتر من 3000 سنة لسه الموضوع موجود زي ما هو، ولسه بنحاول نطرد الكائنات الصغيرة ديت من بيوتنا، من أول السموم والرش لحد الشباشب اللي عمالة بتطير وبتتحدف. وواضح إن الكائنات ديت بتتغلب على أي حاجة بتتحدف عليه. طب إيه اللي بيخلي الصراصير مش بتموت بالسهولة دي؟ وكمان هحكي لكم تجربتي مع الكائنات دي وإزاي الصراصير بتاعتي صحيت من الموت. في العالم ما يقرب من 5000 نوع من الصراصير، 99% منهم بيعيشوا في أنظمة بيئية متنوعة وبيلعبوا دور مهم جدا في النظام البيئي عن طريق إعادة تدوير الكائنات الميتة وتحليل المواد العضوية. ولكن بعض الأنواع اتعودت إنها تعيش بالقرب من البشر. الصرصار الأمريكي والصرصار الألماني هما 2 من أشهر الأنواع اللي بتعيش في البيوت، وسبب إقامتهم الدايمة مع البشر فبترجع لعدد من التكيفات الكيميائية والفيزيائية. لما نيجي للطرق التقليدية لطرد الصراصير فهي كائنات عنيدة جدا. حاجة زي الصرصار الأمريكي، الشعر بتاعه وقرون الاستشعار الحساسة جدا تقدر تلقط التيارات الهوائية الدقيقة جدا، واللي بسببها بتبعت إشارات بشكل لحظي للجهاز المركزي العصبي علشان يقول للصرصار اجري. أنا كده يا جماعة هنفخ بالراحة جدا على مستعمرة الصراصير الصغيرة ديت وهنشوف ردة فعلهم ايه. شفتوا؟ الصراصير كلها اترعبت لان الحساسات بتاعتها بتلقط اقل حاجه في الهواء، في تيارات الهواء، وتحذرها انها تيجي. الصرصار ساعتها ممكن يلف ويجري وياخدها سبرنتات في اجزاء من الثانيه. وعلى فكره دي واحده من اسرع ردات الفعل اللي مسجله حتى الان. وكمان الصرصار نفسه سريع جدا مقارنه بحجمه، وتسجل انه يقدر يجري بسرعه 5 كيلومتر في الساعه. ده بالنسبه لحجمه كانه انسان بيجري بسرعه 300 كيلومتر بالساعه. لو انت مش متخيل الرقم فالعربيه بتاعتي بتجيب 120 بالعافيه. وكون انه يلاقي مخبأ فدي مش مشكلة خالص بالنسبة له. عن طريق جسمه الانسيابي الرفيع الصرصار الامريكي ممكن يحشر نفسه في مسافات اقل من ربع طوله. حتى لو اديته ضربة بالشبش ممكن يستحمل قوة ضغط توصل لحد 900 مرة وزن جسمه، عن طريق توزيع الضغط الناتج دوت على جسمه. قوة الصرصار ما بتنتهيش هنا، لا، الصراصير ممكن تاكل مجموعة متنوعة جدا من المواد العضوية بما فيهم الشعر، الجلد الميت مثلا، حتى الورق. الكلام ده ممكن بفضل مجموعة كبيرة جدا من الانزيمات الهضمية اللي موجودة في معدة الصرصار بتاعنا. الصراصير تقدر تزدهر وتعمل مستعمرة حتى في افقر بيئة غذائية موجودة. الصراصير غالبا بتاكل المواد العضوية اللي نسبة النيتروجين فيها قليلة جدا، اللي هو اصلا مكون رئيسي للدي ان ايه والبروتين. طب ازاي عايش؟ بيعيشوا عن طريق تخزين مواد ومخلفات بتحتوي على النيتروجين جوه اجسامهم، وكمان عندهم بكتيريا مقيمه دايما في معدتهم بتعمل اعاده تدوير للنيتروجين دوت علشان يتحول لجزيئات مفيده لجسم الصرصار. وعلى صعيد اخر الصرصار الالماني هياكل الحمام بتاعه، اي افرازات تانية، هياكل اعضاء المستعمره الميتين بتوعه، وكمان هياكل اعضاء المستعمره اللي بيموتوا بدون اي تردد. الصرصار الامريكي اثناء تواجده في البلاعات بياكل انواع كتير جدا من الميكروبات الضاره والبكتيريا، حاجات زي ستافيلوكوكس اوريوس وحاجات زي الاشريشيا كولاي، وعمرهم ما بيعانوا من اي اعراض. ده علشان عندهم جينات بتديلهم مناعه ضد عدد كبير جدا من مسببات المرض. الجينات دي عاده ما بتتضاعف اكتر من مره، فبالتالي وقت الاصابه جسم الصرصار بينتج اعداد كبيره جدا من الجزيئات المضاده للميكروبات ومسببات المرض. وعلى فكره الصرصار الامريكي مش امريكي اصلا، هو جاي من افريقيا، ولكنه اتنقل لامريكا بالغلط عن طريق سفن البضائع اللي جايه من افريقيا وراح امريكا. ومن ساعتها هو انتشر في كل ركن من اركان العالم دوت، في كل حته في الدنيا ما عدا القطبين هتلاقيه موجود. خد عندك الصراصير تقدر تتحمل انفجار نووي. لما امريكا قررت تحدف قنابل نوويه على هيروشيما وناجازاكي تم تسجيل ان الصراصير كانت من ضمن الناجين من الانفجار ده، اللي بالمناسبه درجه الحراره ساعتها وصلت لحد 4500 درجه مئويه، غير الاشعاعات النوويه الضاره اللي كافيه انها تقتل بني ادم لو تعرض لها خلال 10 دقائق مثلا. طب تعرف ان الصرصار ممكن يعيش من غير دماغه لاسابيع؟ وغير كده الدماغ لوحدها ممكن تفضل عايشه لساعات. مش مصدق؟ طب تعالى اما اوريك. اللي قدامكوا ده يا جماعه صرصار من غير راس، ودي رابع يوم انا من ساعه ما راسه اتقطعت وانا متابعه بقالي 4 ايام ولحد دلوقتي لسه جسمه مماتش. دوت يا جماعه صرصار من غير راس تماما،
تماما ولسه جسمه صاحي وبيتحرك. وزي ما انتم شفتوا كده يا جماعه الصرصار الصغير دوت اللي من غير دماغ بيتحرك وزي الفل اهو. وده يا جماعه صرصار عادي بدماغ ودماغه بتتحرك اهو زي الفل. ودول الاتنين جنب بعض، الاتنين بيتحركوا. فده اكبر دليل على ان الصراصير فعلا ممكن تعيش لفترات طويلة من غير دماغها. ولكن الفكرة هنا ان الجسم مش هيعرف يتصرف، الجسم مش هيعرف يروح فين لان مفيش مخ. فالصرصار حرفيا بقى عبارة عن زومبي، هو صاحي بس مش صاحي. طبعا ما حدش يقول لي الصراصير وبتمسكها بايديك ومش بايديك. الصراصير ديت بقالها اجيال في الاسر ونضيفة جدا جدا جدا، وهي ولا صراصير امريكي ولا صراصير الماني، دي حاجة اسمها الدوبيا روتش. طيب انا ليه عامل الفيديو ده؟ انا عامله علشان احكي واوثق تجربتي مع الكائنات الغريبة دي. اللي حصل هو اني كان معايا شوية صراصير ونوعهم دوبيا روتش، نفس اللي الساينتست وريهولنا من شوية اللي كان من غير دماغ ده. بستخدم الصراصير ديت والحشرات التانية في تأكيل الحيوانات والزواحف بتاعتي. المهم كنت سايبهم في علبة جديدة، نسيت خالص ان انا اخرم غطا العلبة بتاعتهم، اولا علشان التهويه والنفس، ثانيا علشان الرطوبه والدنيا تكون كويسه جوه العلبه. بالنسبه للصراصير الموضوع دوت مش هيفرق معاهم قوي الا في حاله واحده، وهي الحاله اللي حصلت معايا. فتحت جنبهم مصدر حراره بالغلط، ودي اكبر كارثه بالنسبه لعلبه مقفوله ومش فيها اي فتحات تهويه. هنا بالظبط يا جماعه، هنا بالظبط ورا لمبه الحراره دي بالظبط كده انتهى، حطيتهم بالغلط كده ونسيتهم مع نفسهم اتخنقوا. رجعت من بره لقيت كل الصراصير ميتة مقلوبين على ظهرهم وكلهم مخنوقين. اترعبت جدا في الاول وقلت ان انا خلاص انا خسرت كل الصراصير بتاعتي دي، كده مفيش اي امل فيهم ان هم يرجعوا تاني. قلت لنفسي ازاي ماتوا بالسهولة دي؟ الصراصير دي بتستحمل انفجار نووي ومش بتموت بالسهولة دي، فاكيد في حاجة غلط. ده دلوقتي شكل الصراصير قبل 24 ساعة من التغيير اللي هتشوفوه دلوقتي. شوفوا كلهم ميتين، كله ميت، مفيش حركة، مفيش اي دليل على الحياة. قلت لنفسي انا هديهم فرصة واشوف ايه اللي هيحصل، كده كده انا مش فارقة معايا، ما هم كلهم بالنسبة لي ميتين، لو في حاجة حصلت يبقى خير وبركة وادينا بنسجل التجربة اهو. وبالفعل حطيتهم في علبة مش رطبة وجيدة التهوية واستنيت اشوف هيعملوا ايه وايه اللي هيحصل. بعد ما استنيت شوية كده بتاع ساعة ساعتين لقيت في واحد بيحرك رجليه، قلت بس هو ده كده انا كلامي طلع صح، وطالما واحد بدأ يحرك رجليه يبقى هيرجع سليم والباقيين كلهم هيحصلوه. ودوت بعد شوية حلوين كده يا جماعة بقى عندنا اثار للحياة اهوت. بصوا عندنا حاجات بتتحرك اهوت، بس لسه حاجات ضعيفة جدا، لسه ما استعدوش كامل قوتهم، ولكن في امل. طبعا في حاجات لسه ميتة تماما، لسه شوية عليها. في حاجات صحيت خالص بس لسه كله مصحيش. بعد نص يوم من اللي حصل كل الصراصير بدأت تستعيد انها التنفس تاني، وبدأت تحرك كورنيش شعرها، ولكن ما زالت ضعيفة جدا مش قادرة انها تتحرك. ودوت يا جماعة المنظر بعد نص يوم. بدأنا نلاحظ دلوقتي ان الاعداد قلت جدا، وفي اوريدي اصلا اعداد بدأت تدخل التراب، يعني صحيت وفاقت وبدأت تدخل التراب، حاجات زي كده صاحية وفايقة وزي الفل بدأت تدخل التراب وتستخبى. وعندنا حاجات تانية قاعدة، فكرة ان هو كله بيتحرك ولكن لسه ما استعدوش كامل طاقتهم يا جماعة. هما بس كانوا محتاجين شوية وقت ويرجعوا تاني كلهم للحياة. يا اخي سبحان الله، كانوا ميتين خالص ومرة واحدة رجعوا للحياة تاني وكلهم بقوا عايشين. تعالوا نوري. دي العلبة اللي فيها الصراصير كلها اللي كانت موجودة في العلبة الكبيرة. اتفرجوا يا جماعة، الصراصير كلها دلوقتي عايشين وكلهم بكامل صحتهم. وزي ما قلت في الفيديو الصغير اكيد في خسائر في الارواح، وديت يا جماعة هي الخسائر في الارواح: 1 2 3 4 5، وهنحسب ابو راس مقطوعة دوت 6 لانه بقاله 4 ايام مش عايز يموت، بس في الاخر ان هو هيموت لانه مش هيعرف يتغذى، هو بس هيفضل عايش على الغذاء اللي متخزن جوه جسمه. وانا اصلا بدأت الاحظ ان هو بدأ يبقى رفيع جدا، يعني هو اصلا بيستهلك الغذاء اللي موجود في جسمه، اول ما الغذاء دوت يخلص خلاص هيموت، فهنحسبه من الهالك وخلاص. وده حرفيا يعتبر ولا حاجة قصاد الكمية الكبيرة بتاعتنا اللي بقت عايشة كلها وزي الفل وجاهزين يتنقلوا للعلبة بتاعتهم من تاني ويبدأوا حياتهم. وسبحان الله كانوا ميتين وعادوا تاني للحياة. وبس كده يا جماعة،
هو ده اللي كان عندي اقوله النهارده. حابب اعرف رايكم تحت في التعليقات عن الموضوع اللي انا قلته ده كله، بس بالله عليكم بلاش حد يقول لي انت ازاي بتمسك الصراصير بايديك كده، لان الحاجات دي نضيفه جدا وبقالها اكتر من جيل في الاسر، معنى كده انها ما شافتش البريه بقالها كتير جدا. بس انا حابب اعرف رايكم تحت في التعليقات برضو، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، وما تنساش تعمل لايك لو انت على فيسبوك. وكان معانا مجموعه ذا ريفننت، انا هسميهم ذا ريفننت اللي هو العائدين من الموت. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد.